السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء العشرون من موقع اي كوميرس بي اش بي و ماي اس كيو ال. في الجزء السابق كنا زدنا لاخر الباني ديالنا اللي هو هذا. فمن بعد قلنا يعني ملي كنزيدو في الباني كندير اجوتي او باني، يعني زدت واحد البرودوي في الباني. فالباني ديالي هو هذا، فيه هنايا الايد ديال البرودوي مع السمية ديالو مع الكونتيتي، فهاد الكونتيتي اللي عندي في الستوك مع لاخر توتال مع المونطون توتال مع شحال من برودوي. فغادي نجي لهنايا نبدل هاد الكونتيتي هادي، يعني ما نخليهاش الكونتيتي اللي كتجيني من الستوك، فغادي نخليها يعني تكون الكونتيتي اللي جاتني يعني من الفورمولير اللي دخلناه هنايا في الفورمولير. فدابا واخا غادي ندير اكتواليزي، يعني ما غادي يعطيني والو حيت ديجا راها في السيسيون مقيدة. فإلا جينا دابا لهنايا نقدرو نديرو سيسيون تيري ديستروي غير باش نخويو السيسيون. إلا جيت اكتواليزيت دابا فمازال عندي سيسيون ديستروي، فنورمالمون خصو يعني يخوي السيسيون. إلا عاودت اكتواليزيت فدابا هي السيسيون عندي خاوية. فغير باش نعرفو يعني واش كيتأجوتا يعني الكونتيتي اللي عندي في اللي جاتني من الفورم او لا، حيت ديجا يعني هداك اللي تانريجسترا في الاول يعني كان فيه الكونتيتي اللي جايه انا من هنا، يعني من لي برودوي اللي جايه انا من لا طابل. فغادي نزيدو مثلا هنا 3 من هاد البرودوي هذا، غادي نديرو اجوتي او باني. فهو دابا عندي الكونتيتي 3، حيت هنايا راني كنت غلط انا في هاد في البروجي اللي درت في لو سيت، فكنت غلطت فيه. فهنايا كنافيشي يعني حتى الكونتيتي ما كتافيشاش، واخا هذا يعني كنسوبريميه، معرفتش علاش ملي كنسوبريميه من السيسيون الا عاودنا درنا اكتواليزي كيعاود يرجع، يعني ما كيتمسحش من السيسيون، كاين شي حاجة ماشي فهو يعني كيتمسح. ولكني علاش ملي كنعاود نزيدو كيافيشي لي الميساج، فكاين شي ايرور في الميساج. فالمهم حنا غادي نصلحو هادشي كامل، وغادي نعاود يعني في لو سيت نحط هاد البروجي اللي صافا هو دابا كاين، يعني كاع ما تافيشاش الميساج فمعرفتش. فحتى الكونتيتي كتافيشا، يعني حتى الكونتيتي كتافيشا العجب. فقبيلة كانت كاع ما كتافيشاش، ربما كنت غلط في شي حاجة. anyway المهم حنا نرجعو للبروجي اللي هو هذا. فدابا عندي الكونتيتي هي 3. واخا عندي هنايا فدابا غادي نافيشيو يعني الباني، هادشي اللي عندنا في الباني، فعوض يعني من الاخر ومن نبقى يعني هادشي يعني اللي درنا اللي افيشينا، يعني افيشينا غير باش درنا التيست، يعني هادشي اللي هنايا. فدابا غادي نافيشيو الباني كيما عندنا هنا، يعني الطابلو فيه هادشي، فيه فاليدي فوز اشا، فيه الباني مع لي برودوي مع التوتال تي تي سي. فالتي تي سي انا راني كاع مدرتش الحساب ديالو، ممكن انك تزيدو فهو ساهل، يعني كتدير غير التيفيال 20% مثلا وكتضربها في هذا، تقسمها على 100 وكتزيدها في هذا المونطون هذا تاع التس. فغادي نجي اول حاجه نديرو بعدا الانكلود الهيدر، فندير انكلود فين عندي الهيدر، عندي includes slash header بوان بي اش بي. وغادي نجي غادي نسد هنايا، فين نسدو هادي هنايا،
غادي نزيد يعني واحد يعني نزيد حتى المنيو هاد فغادي نزيد هاد البارتي هادي نزيدها هنايا، وغادي نزيد هاد فين هو هداك الكونتوني اللي في الوسط، غادي نزيد هادشي اللي هنايا فقط. غادي نحيد يعني داكشي اللي في الوسط غنبدلوه وغنديرو الطابل ديالنا، فغادي نحتفظو يعني غير بهاد نخلي الفوتر نحتفظو غير بهاد البارتي هادي، نزيدو واحد ديف اخرى هنايا نسدو بها هاد فإلا جيت دابا درت اكتواليزي هنايا include فغلطت في شي حاجة هنا includes سي فندير اكتواليزي، فهو دابا يعني مأجوتي هادشي. خصني من بعد نحيد اكتيف لهاد الكلاس، خصني مثلا الباج اللي نكون فيها هي اللي تكون اكتيف. من بعد غادي نشوفو داكشي نعالجوه. دابا شنو غنزيدو؟ غادي نزيدو الطابل اللي هي هاد لاطابل هادي اللي فيها هادشي، فغادي ندير واحد div بوان كارد، نزيد واحد الكارد، نزيدو واحد في وسطها واحد تيبل ونعطيها كلاس تيبل ديال بوتستراب و تيبل نديرو لها هوفر. وهنايا غادي نجي غادي نزيد هاد اللي هو الهيدر، وفي الهيدر شحال عندي؟ واحد جوج تلاتة ربعة، عندي خمسة. غادي ندير تي اش مضروبة في خمسة لي هادي، وخمسة غادي نحط فيها برودوي. من بعد عندي البخي، من بعد عندي كونتيتي، من بعد عندي توتال، ومن بعد عندي لاكسيون يعني واش نسوبريمي ولا لا ولا نفاليدي. وغادي نجي لي من بعد التي بادي اللي هو البادي ديال اللي هو البادي ديال الطابل، وغادي نزيدو فيه يعني لي دوني. غتكون عندي واحد جوج تلاتة ربعة خمسة، يكون عندي حتى هو خمسة. غادي ندير تيت دي فوا خمسة. دابا هنايا يعني نشوفو بعدا لاطابل ديالنا كيفاش دايرة، وعاد داك الساعات وعاد نشوفو لاطابل هي هادي. غادي نجي لهنايا الكارت، غادي ندير لها واحد الام تي جوج و ام بي تلاتة، مارجين توب و مارجين بوتوم. هنايا نشوفو فهو نقدرو نزيدو لها واحد المارجين ام اكس اللي هو مارجين ليفت و رايت. فغادي نجي ناكتواليزي، هي زادت واحد شوية. فدابا شنو بقالي نافيشي يعني لي برودوي من السيسيون. فدابا باش نافيشي انا لي برودوي ديالي من السيسيون، فخص تكون عندي يعني السيسيون اللي غنافيشي هي اللي السمية يعني فيها برودوي. حيت دابا السيسيون الا جيتي تشوف غادي يكون فيها يعني ماشي غير لي برودوي، حتى لوتيليزاتور ملي يكون مكونيكتي فغادي يكون عندنا يعني في السيسيون. فغنجي لهنا ندير برينت ار ونديرو السيسيون. فدابا إلا خوينا السيسيون يعني إلا أفيشينا غير السيسيون شنو عندنا فيها، نديرو اكتواليزي. فهي عندي فيها أراي، فيها طوطو، فيها كاونت، فيها بروداكت وان، فيها الإيدي، فيها البرودوي، فيها توتال، فيها الكونتيتي. ولكن إلا جيت أنا لهنايا جيت الكونت، منعرفش علاش هاد كونت مخدامش هنايا. شوف نرجع للاندكس، هنايا خدام، علاش ليه مخدامش. anyway واخا دابا نشوفو هادوك الصمادي. جيت لهنايا مثلا درت الصمادي. دابا راني واخا ايميل نتكونيكتا،
فدابا هاني مكونيكطي، ولكن إلا جيت أنا لهنايا زدت مثلا واحد البرودوي خور، فهانت السيسيون عندي فيها حتى لوجد كيساوي 1، وعندي فيها النون الصمادي، وعندي اليوزر إيدي اللي هو ممريكيبيريش هنايا، معرفتش علاش. دابا نشوفو علاش ممريكيبيريش، ربما أنا غلط في شي حاجة فين عندي اللوجين هنايا. ربما هداك اليوزر إيدي معندوش، اليوزرز معندهمش يعني الإيدي، ربما شي حاجة أخرى. فعلا يوزر إيدي، غنجي لهنا وغنديرلو يوزر تيري إيدي، فصح هاد الغلط هدا عاود رجعو صحو يعني باش متبقاش عندك إيرور، حيت من بعد غادي نحتاجو داك اليوزر إيدي. فدابا ما غيعطي والو، حيت يعني هو في الكونيكسيون في الديبار بقات في زيرو، فخصني نعاود نديكونيكتا ونتكونيكتا، عاد يعطيني الإيدي ديال لوتيليزاتور اللي هو هنايا الصمادي اللي هو 1. فدابا قلنا يعني حنايا بغينا نجبدو يعني غير فين كاين هاد البروداكت هادي اللي هي الأراي اللي فيها هاد الأراي اللي فيها المعلومات ديال البرودوي. فأنا بغيت نجبد غير هاد البروداكت هاد، فأنا مبغيتش هاد النوع هاد الصمادي وهادشي يتزاد تا هو عندي هنا في الباني، فأنا خصني غير هادشي، خصني غير البرودوي. فباش نجبدو هادشي غادي نخدمو بواحد الطريقة اللي هي يعني مغايرة، فغادي نخدمو بفور إيتش، فغادي نوريك كيفاش غادي نديرو. فغنجي لهنايا الباني، فغادي ندير هنايا فور إيتش، وغادي نعطي السيسيون اللي هي يعني الأراي ديالنا از، يعني از غادي نعطيها نيم، از نيم يعني كل سيسيون، كل يعني سيسيون عندي هنايا غادي ناخدها، غادي لا فالور ديالها غادي تمشي للنيم. فمني غادي تكون نيم، فالنيم هو الكي يعني الكلي، وهنايا غادي نزيد بروداكت، والبروداكت هي لا فالور. فإلا دابا جينا لهنايا درنا هكدا ودرنا ايكو نيم ياك، نافيشي النيم وحداه، غادي نافيشي البروداكت، غادي نشوفو يعني كيفاش غادي شنو غيعطينا. فإلا جيت دابا هنايا و اكتواليزيت، درت اكتواليزي الرايت تو سترينغ كونفيرسيون، فين هادشي في اللاين 14 ايكو نيم، حيت بروداكت الراي داكشي علاش عطاني داك الايرور. anyway فعندي انا هنايا شنو افيشالي، افيشالنا الطوطو اللي هو يعني النيم، بحال اللي تقول هذا النيم وهذه لا فالور، فانا غير سميتها بروداكت، تقدر تسميها فاليو بحال هكذا. انا سميتها هنايا بروداكت، تقدر تسميها فاليو. فهذا النيم هو الكلي ديال السيسيون، الكلي سميتها طوطو لا فالور 4000، الكلي سميتها كاونت لا فالور 2، الكلي هنايا بروداكت 1 لا فالور ديالها هي الأراي اللي فيها يعني المعلومات ديال البرودوي، وهذا الكلي اللي هو لوجين فيه 1، الكلي اللي هو نون فيه الصمادي، والكلي اللي هو اليوزر ايدي ما فيه والو. هذا هو المعنى ديال هاد النيم هنايا. يعني فإلا ما كنتيش كتعرف هاد فور ايتش كدا، راه شوف في الاخر في دورة بي اش بي المبتدئين راه هضرنا على هادشي في الأرايز، كيفاش يعني تافيشي لي كلي ديال الأراي مع لي فالور ديالهم. حيت راه إلا جيتي تشوف هنايا في التشيك اوت، ها هي كاين كلي، هذا الكلي وهادي لا فالور، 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 هذا النيم وهذا البروداكت، هادو هما هاد لي فاريابل اللي هنايا هما هاد النيم هذا والبروداكت. فدابا انا مني كنريكوبيري داك النيم والبروداكت، فكما قلنا انا بغيت نافيشي غير غير لي برودوي، انا مبغيتوش يافيشي لي لاخر كي سميتو، مبغيتوش يافيشي لي يعني اللوجين وداكشي اللي شفنا، فبغيتو انا يافيشي لي غير البرودوي. فغادي نجي دابا هنايا غادي نسد الاخر، وغادي ندير غادي نسد يعني بهاد الفور ايتش. فمن بعد شنو غادي ندير، غادي نتيستي،
خصني نتيستي بان يعني السيسيون اللي عندي فقط ديال البرودوي. فباش نتيستي غادي نجي ونخدم بإف، غندير إف إلا كانت. فحتى هادشي يعني راه خدمناه في داك الدورة د المبتدئين، فأنا داكشي علاش درت الدورة د المبتدئين ديال PHP، فباش ملي توصل لهادشي يعني تلقى بأنك راك عارف. فكنتيست كنجبد بهاد الفونكسيون سابستر اللي ها هي return part of string، كترتورني لي غير واحد الطرف من string. فهنايا إلا جيتي تحسب هنا هاد برودكت شحال فيه من حرف، عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8. ولكن إلا بدينا من وزدنا معاها 8 وزدنا معاها هاد الآخر، هاد التيري غادي تعطيني 9. فحنا غادي وإلا بدينا من الزيرو غادي تعطينا غير 8، وإلا زدنا عليها هاد الواحد غادي تولي 9، إلا زدنا عليها الإد غادي تولي هاد الكلمة هادي فيها 9 ديال الحروف، حيت الأراي كنبداو من الزيرو. غادي نعطي 0 9، غادي يجبد لي هو من هاد النيم من الكلي كما قلنا. الكلي هو هاد الكلي هذا هو الكلي قلنا، والفالور ديالو هي الأراي. فدابا هاد الكلي هذا غادي نشوف واش الحروف اللي فيه من 0 حتى ل 9 كيساويو البرودكت. فإلا كانوا كيساويو البرودكت عاد غادي نافيشي أنا، يعني راني خدام في البرودكت. فنشوف واش كيساويو لي البرودكت تيري. فنشوف هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هما هادو من الزيرو ديالو ل 9. فهنايا غادي يبدا من 9. فهو ممكن انك يعني دير هنا 8 باش تريكوبيري يعني هذيك كما هي، ولكن هو كتحبس في 9 باش هو في 9 كيوقف، يعني غادي يوقف في الواحد هنايا، غيوقف في الإد هو اللي غيوقف فيه، سواء كان واحد أو لا جوج أو لا 3 أو لا شنو ما كان. فدابا أنا ملي كنتيستي إلا كان كيساوي لي، فغنجي لهنا غادي ندير مثلا حيت هي الراي غادي نديرو برينت تيري ار وغندير نيم. فإلا كان كيساوي لي هادي افيشي لي هاد النيم هذا. فغنجي نديرو هنايا شي غلط عندي، حيت نسيت خصني نسد الاند فور والاند اف. فغنجي لهنايا اول حاجه فتحناها هي فور ايتش، غندير اند فور ايتش، وهنايا نديرو اند اف باش نسدو الاند اف. فهنايا اف نيم كدا شي ايكالا هادي، غادي حنا نافيشيو البرودكت، حيت البرودكت هي اللي فيها لي فالور ماشي النيم، حيت النيم الا درنا ايكو غيافيشي لنا غير هاد البرودكت. شنو عندي هنايا شي ايرور في شي جهة، فمعرفتش مال هذا تبلوكا. كاينة شي ايرور في شي جهة هنايا، نشوفو فين كاينة الايرور. شنو هنايا and for each مال هادي unexpected and for each. شكاين هنايا for each فتحناها هي هادي، وهنايا if هي هادي مالها. علاش فين كاين المشكل؟ هاد القوس ديال هذا ديال هذا for each، هنايا and for each. فين كاين المشكل هنايا معرفتش. PHP and for each معرفتش فين كاين الايرور بالضبط. الله يعفو علينا، خصني نسد هذا اند اف هي الاولى، حيت هي التالية اللي تفتحت. اخر حاجة كتفتح هي اول حاجة كتسد، واول حاجة كتفتح هي اخر حاجة كتسد. فدابا عاد يعني مبقاتش الايرور، فغنجي ناكتواليزي. فهو افيشا لي الاراي. ماشي الاراي اللي عندي انا بها الغرض، اللي فيها البرودوي، فيها الإد ديالو، فيها البري، فيها الكونتيتي، وفيها التوتال. فهذا هو اللي عندي بها انا الغرض، حيت هو دابا قلب لقى بان هذيك الاراي كتساوي هاد البرودكت هذا، فافيشاها وتجاوز الاراي اللي فيها يعني. فما عرفتش علاش هادو ما خدامينش، تنشوفو علاش ما خدامينش، ربما شي حاجه ماشي هي هاديك.
وتجاوز الأراي اللي فيها، يعني اليوتيليزاتور اللي مكونيكتي فيها. فغادي نتوقف هنايا، نتلاقاو في الجزء القادم فين نافيشيو يعني لي برودوي ديالنا هنايا، ونافيشيو التوتال وهادي. فنتمنى يعني انك تكون استفدتي معنا في الجزء. فانا يعني حاولت انني نشرح، حاولت نركز على هاد القضيه هادي يعني باش تفهمها. فما بغيتش انا يعني ندوز ديريكتومون يعني ونافيشي لي دوني هنايا يعني بلا ما تفهم انه كيفاش يعني ريكوبيرينا هادشي. فانا داكشي علاش ركزت في هاد الجزء على هاد الباني، يعني باش تفهمو يعني بطريقة يعني اللي هي سهلة. ونتمنى يعني انك تكون فهمتيه، وإلا ما فهمتيش فحاول انك يعني نعاود الفيديو وطبق يعني بالتطبيق باش غادي تفهم. فنتشوفو في الجزء القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.